ازيكم؟ فيديو جديد، وفيديو النهاردة هنعمل مع بعض التشيز كيك المخبوزة في الفرن بكل تفاصيلها على الطريقة الأصلية. هقولكوا على كل المكونات والمقادير اللي تخليها تطلع مظبوطة وطعمها بجد حلو قوي، زي بالظبط اللي بناكلها بره، يمكن أحلى كمان وأكيد أوفر. لو حابين تتفرجوا على الوصفة كملوا الفيديو للآخر، ولو عجبتكم ياريت تعملوا لايك للفيديو، ويلا بينا نبتدي. قبل ما نبدأ هوريكم الأول الصينية اللي عملت فيها التشيز كيك. الصينية دي 24 سنتي. هنبدأ الأول بالبيز، قاعدة البسكوت اللي بتبقى من تحت. أنا استخدمت بسكوت سادة، أي نوع بسكوت انتوا متوفر عندكم. أنا استخدمت أولكر 2 علبتين بسكوت، وكان حجمهم بالظبط 225 جرام. للكمية دي من البسكوت هنستخدم زبدة تكون سايحة، وتقريبا كان بالظبط 120 جرام ده اللي انا استخدمته للكمية دي من البسكوت. الاول هنقطع البسكوت ونبتدي نطحنه ناعم لحد ما يبقى ناعم خالص. طحنت اهو كل الكمية وده كان شكلها. نبتدي بقى نحط الزبدة واحدة واحدة ونقلب. هنفضل نقلب البسكوت في الزبدة كويس قوي لحد ما البسكوت كله يتشرب الزبدة ويكون قوامه نوعا ما متماسك، يعني لما نيجي نمسك كده البسكوت نقدر نعمل منه اشكال يتشكل في ايدينا، وفي نفس الوقت ما يكونش البسكوت عايم خالص في الزبدة. نجيب بقى الصينية انا دهنتها زبدة من كل الجوانب وهنحط فيها البسكوت. هنحاول ان احنا نوزع البسكوت كويس ونساوي كل الاطراف، بحيث الاطراف كلها تبقى متساوية، ما يبقاش فيه اجزاء اعلى من اجزاء، عشان يبقى شكلها في الاخر يكون كويس. ممكن بقى نساوي بمعلقة بايدينا، ممكن برضو نجيب كوباية ونقعد نضغط بيها في كل الجوانب بأي طريقة انتوا عايزينها. المهم ان احنا نحاول نخلي كل الاطراف متساوية. خلاص كده ظبطت البسكوت في قاعدة الصينية، وكمان حطيت حوالين الصينية من تحت ألومنيوم فويل. الخطوة دي مهمة قوي لأن احنا لما هنيجي ندخل الصينية الفرن هنحطها في صينية تانية يكون فيها مية، فاحنا بنحمي الصينية بتاعت التشيز كيك انه يدخل لها مية من تحت. ممكن بقى نحفظ البسكوت ده نحطه في التلاجة على بال ما نكمل بقية خطوات التشيز كيك. عشان بقى نعمل الطبقة التانية استخدمت جبنة كريم تشيز، اي نوع متاح عندكم، اي نوع انتوا بتحبوا تستخدموه. انا استخدمت المراعي، استخدمت علبتين بالظبط كان حجمهم 400 جرام. وهنضيف عليهم السكر اللي انا استخدمته 150 جرام سكر، ونبتدي نقلبهم كويس في بعض. الجبنة قبل ما نستخدمها نتأكد ان احنا هنطلعها من التلاجة قبلها بفترة من الوقت، تكون بدرجة حرارة المطبخ لما نيجي نستخدمها، لان لو استخدمناها على طول لما تيجي تطلع من التلاجة هتكون نوعا ما ماسكة شوية، فمش هنقدر نخلطها بسهولة بباقي المكونات. انا هكتب كل المكونات بكل المقادير في صندوق الوصف تحت، بحيث ان انتوا تقدروا ترجعوا لها في اي وقت. بعد كده هضيف سوار كريم، الكريمة الحامضة، او اوقات بيبقى مكتوب عليها القشطة الرائبة. العلبة كانت حوالي 225 جرام، ضفتهم كلهم. دي بتدي طعم حلو قوي في التشيز كيك، بتدي طعم فيه مزازة كده شوية. فلو مش متوفر عندكم ممكن نستغنى عنها، ان احنا نستخدم نسب متساوية من زبادي يكون كامل الدسم، وويبنج كريم او كريمة الخف، يعني ممكن مثلا 100 جرام زبادي و100 جرام كريمة خف. دلوقتي حطيت 200 ملي من كريمة الحلويات، كريمة الخف، وهنبتدي نقلب تاني كويس قوي. انا عارفة ان في مكونات كتير بنستخدمها، بس فعلا هي دي اللي بتدي الطعم الغني للتشيز كيك، الطعم اللي احنا متعودين عليه وبناكله من بره وبيعجبنا قوي. بعد كده هنبتدي نضيف بيضتين، بس هضيفهم واحدة واحدة. نضيف البيض ونبتدي برضو نقلب تاني،
واضيف البيضة التانية على طول بعدها. تمام كده. هنحتاج كمان نزود معلقتين كبار من النشا. النشا بتساعد ان التشيز كيك تبقى متماسكة. وهضيف كمان معلقة كبيرة من الفانيليا السايلة، وممكن كمان نضيف بشر ليمون او معلقة كبيرة من الليمون، ممكن عصرة نص ليمونة، ونقلب كله كويس قوي مع بعض. انا قلبت بالمعلقة الاول وبعدين استخدمت تاني مضرب الكهرباء علشان اتأكد ان كل المكونات تماسكت مع بعض وتجانست كويس. طلعت الصينية من التلاجة وحطيت بقى كل المكونات اللي احنا عملناها دي للتشيز كيك، ونحاول ان احنا بقى نفرد الوش كويس يكون متساوي عشان يبقى كل الاطراف متساوية. تمام كده، خلاص خلصنا. هنعمل ايه بقى؟ نحطها في الفرن. الفرن ده انا مسخناه من قبلها على درجة حرارة 180 وهنسيبها لمدة نص ساعة. زي ما انا قلت لكم قبل كده، هنحط الصينية على الصاج اللي في الفرن او على صينية تانية اكبر، نكون حاطين فيها مية سخنة. المية دي البخار اللي هيطلع منها هيساعد انه يسوي التشيز كيك كويس. فاحنا هنسيب الصينية لمدة نص ساعة على درجة حرارة 180، وبعدين هنقلل الحرارة ل150 وهنسيبها لمدة ساعة لحد ما تستوي خالص. هي بتاخد وقت كتير قوي في الفرن شوية. بعد ما الساعة تعدي هنقفل الفرن ومش هنطلعها، هنسيبها تهدى خالص لمدة ساعة تانية في الفرن. هنطلعها ونحطها في التلاجة. الأحسن طبعا ان احنا نبيتها ليلة كاملة في التلاجة، بس لو احنا مستعجلين يعني ممكن نخليها كده 3 ساعات ونقدر نطلعها، هتكون متماسكة. نبتدي بقى ايه نحضر للتزيين. انا قطعت 4 فراولات نصوص علشان احطهم على وش التشيز كيك. ده كان شكلها في النهاية. شكلها حلو قوي وطعمها طبعا احلى وجميلة فعلا جدا، لازم تجربوها. نقطع بقى حتة كده ونشوف شكلها عامل ازاي من جوه. تحفة بجد. ممكن بقى نحط من فوق اي صوص احنا عايزينه، كراميل، فراولة، بيريز. انا حطيت مربى فراولة. مربى طبعا كانت جامدة شوية في التلاجة، طلعتها قبلها بشوية وقلبتها كده كويس بحيث ان هي تكون سايلة نوعا ما واقدر احطها فوق التشيز كيك. حلوة قوي، جربوها وقولولي في التعليقات ايه رأيكم. وبما ان احنا قاعدين في البيت بقى فخلونا نجرب وصفات. بس كده، ده كان فيديو النهاردة. لو عجبكم ياريت تعملوا لايك واعملوا سبسكرايب في الشانل لو انتوا لسه مشتركتوش في القناة، واشوفكم على خير.